إسيسفيون ندين إسيسفيون دين سيساد لرد التاوي فتيفوت للحديث نرقص نربي دي إسيسفيون وفانين في الدين النار إسيسفيون دين سيساد ربدا إزريك ريقتاز اختزيتي السموس ندوقت يا وزفو سايس الأستاذ عبد الله ومحلى. إلى السماء تجلت نظرتي ورنت وهللت دمعتي شوقا وإيمانا قلبي يسبح الله خاشعا جذلا ويملأ الكون تكبيرا وسبحانا حفت بنا نفحة الإيمان فارتفعت حرارة الشوق طاب اللقاء وطاب الموعد بكم أيها المستمعون الأوفياء ومشاعر نحو العلا تتصاعد ومرائع الروض البهية أزهرت وجرى بها ماء الحياة مزغرد يسعدنا تواجدكم فيها عند هاد يحمد ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة فدع الأوطان واغترب سافر تجد عوضا عمن تفارقه وانصب فإن لذيذ العيش في النصب يسعدنا ويشرفنا أن نلتقي بكم مجددا أيها المستمعون الأوفياء لإذاعة راديو أتبير طيلة أيام هذا الشهر المبارك مع الأستاذ المحترم عبد الله ومحلى ليلقي على مسامعكم سلسلة أحداث النهاية الرحلة إلى الديار الآخرة إسيسفيون الدين كما صلى الله عز وجل أن يفتح لنا في هذا الشهر المبارك أبواب الجنان والخير والتيسير اللهم اجعلنا فيه من الفائزين واجعل سعينا فيه مشكورا واجعل ذنوبنا فيه مغفورة واجعل فيه عملنا مقبولا اللهم اجعل صيامنا فيه بالشكر والقبول على ما ترضاه ويرضاه الرسول محكمة فروعه بالأصول بحق سيدنا محمد وآله الطاهرين والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، ولبى نداء ربه حتى أجاب مناديه، ومشى طوال أيامه ولياليه على شوك الأسى، يخطو على جمر الكيد والعنت، يلتمس الطريق لهداية الضالين وإرشاد الحائرين، حتى علم الجاهل وقوم المعوج وأمن الخائف واطمأن القلق، ونشر أضواء الحق والخير والتوحيد والإيمان، كما تنشر الشمس ضياءها في سائر الأكوان. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. رفع الله له ذكره وشرح صدره، وزكاه ربه على جميع خلقه، فقال سبحانه: وإنك لعلى خلق عظيم. فحياكم الله جميعا أيها الإخوة الأحباب الأعزاء، وطبتم جميعا وطاب ممشاكم، وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم الذي جمعني وإياكم على طاعته أن يجمعنا مع سيد الدعاة وإمام المرسلين في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقيامنا. اللهم اعتق رقابنا في هذا الشهر المبارك، شهر الرحمة والمغفرة. اللهم قربنا فيه إلى مرضاتك، اللهم نبهنا فيه عن نوم الغفلة والكسلان، اللهم اجعلنا فيه من المستغفرين، وارزقنا فيه طاعة الخاشعين يا رب العالمين. أرنس براك سيم السفليد نولتي مسفليدين عزانين اللي السفليد سليداعا راديو أتبير أرسنتيني بركات سوسيساد اللي كان وينون أسايس نئسيس فيون الدين اللي كان يتسلسل الأحداث النهاية، الرحلة إلى الديار الآخرة. أي تمادي ستما غصة دي السسمي بهرة الديدون دروغ الدرسات غيك اللي فرات سولغ في النقطة اللي قيسي زوارن إيقت أول أمة سيحاسبها الله جل وعلا، الأمة اللي ريزور استحسب ربي غماس الأرض المحشر من بين جميع الأمم الأمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا نيتمدي ستما يبدأ الحساب بإذن الله جل وعلا غماس الأرض المحشر. فيا ترى من هي أول أمة سيحاسبها الله؟ الأمة اللي ريزور استحسب ربي غمس الأرض المحشر باش تفوغن غماس الهولان اللي غلان إجت الأمة رسول الله، الأمة الميمونة كني نيتمادي ستما كني اللي جانين زغ الأمة لمحمد إياه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن ذل القيام بين يدي الله في أرض المحشر العظيم. لو كنا غلا نمد نغمس الأرض المحشر
غصا إيجايت مدي ستما ينهار إيجان عظيم ينهار اللي راه كله تلف الميدن إلي فلاس الهول الفزع دمامون تينيس تسلو غنتشلحيت ديك الصاديت مدي ستما لأن حتى وتا يفهم ولا يسن ماني قال لما قامنس والشمس فوق الرؤوس تفوق التكيد في الجمدن تكاد الرؤوس أن تنصهر من حرارتها وتحمل المدن شدة الحرارة الشمس اللي ديوكين ليس بينهم وبين رؤوسهم مقدار ميل اللي نزري البشرية كل من لدن آدم إلى آخر رجل قامت عليه القيامة في صعيد واحد ويتخلف حتى الجن والإنس والدواب والبشر كل في أرض المحشر في صعيد واحد يلا الأرض غردين أرض المحشر يكاد الزحام وحده يخنق الأنفاس ريلي اللي الزحام كان الشديد لأن جميع الأمم وجميع الجن والدواب والإنس غمص الأرض المحشر والأعظم من ذلك ما كله يجان الشدة نغنش كان أعظم ألا وهو هول ورهبة جهنم التي قد أمر الله بإتيانها إلى أرض المحشر لها 70,000 زمام مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها ربي لقنا يمر جهنم حتى انت تدي تشكس أرض المحشر فتحيط بالناس سلم يا رب الشمس على رؤوسهم الناس في ازدحام شديد هول عظيم مرد يشك رأي من ربي الملائكة تجرون الزمام من جهنم يعني لست تجرون مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها هذه تكس أرض المحشر من شدة حرارتها وسمو يعني السمو العفتان جهنم الحرارة نص ولست تتحمل بنادم غمص الأرض المحشر فإذا بالناس في يعني هلع وخوف سلم يا رب ولا يرحم إلا رحمة رب العالمين فقط ما رك رحم غمص الأرض المحشر غمص مغصى رب العالمين فالله سبحانه عز وجل يغضب هذا اليوم الغضب الشديد وجميع الأمم تجتو على الركب فزعا من هذا الهول العظيم جميع الأمم رجتو على الركب يعني الإنسان أي أمة راه تدرس وكال بإذن الله عز وجل في أرض المحشر لكن اللي كان يسكر والظلم الزني غيتعنبوا يعني على الركب ورسول الزر الميدنا بيد نسمي سلهاول اللي تنيومزن غمص الأرض المحشر فإذا قال رب العزة وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون كريقاتيان أي تمادي ستما راه يصدر الجزانس اللي ستيني كيسكرت يتغدونيت اليوم تجزون ما كنتم تعملون في هذه اللحظات الرهيبة يد التي تخلع القلوب من الصدور لو قلنا غير الهولاد متنامص الأرض المحشرا أحاطت بهم جهنم والناس في ازدحام الناس اللي نغمس نتقصاد إلي نغيا الترقيقات إلي نغيا الخوف إلي الفزع إشقان فإذا برب العزة جل جلاله ينادي على أمة الحبيب المحبوب محمد صلى الله عليه وسلم راه يغرب الأمة من رسول الله من بين 70 أمة يعني 70 أمة تلغمس الأرض المحشر الأمة اللي سري يزور ربي أدا صغر للحساب وللفصل وللقضاء أمة الحبيب اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد حتى يرضى كل الأمم واقفة في أرض المحشر في ذل وانكسار للملك الجبار ولا أحد يستطيع أن يتكلم جميع الأمم من لدن آدم إلى آخر رجل قامت عليه القيامة في أرض المحشر بأنبيائها ورسلها وريلي ما يزرنا يسوي الغمص الأرض المحشر فإذا برب العزة مدنا غير نسكن القيامة كان طويل جدا الله تعالى أعلم ما يسن مشكريك القيامة المهم القيام ريك طويل فإذا برب العزة
أول أمة راسي زورة ستي حسب أمة رسول الله، الأمة الميمونة المحبوبة إلى الله، أمة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وخانقا آخر الأمم هاتي كنا راي الزور ربي الحساب ويني ميت ما موراي في لك الحساب نسرت بدان تيني واللي الناس قدان الحساب من صدقين باش هذا سيق يسير واللي الناس قدان تيقمينس غدونيت يسقي دي تيني الآخرة يوين الأعمال الله يصلحنين. ففي الحديث الصحيح الذي رواه ابن ماجه بسند صحيح من حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله راه يسبين الأمة نس إزنت ترى يزور غدا الحساب غمص الأرض المحشر بين 70 أمة راه بدنت 70 أمة. الأمة اللي راه يزور استحاس بربه هي الأمة المحمدية، الأمة رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم نحن آخر الأمم وأول الأمم حسابا يوم القيامة، يقال أين الأمة الأمية نبيها فنحن الآخرون والأولون. إن رسول الله نحن آخر الأمم، نكنا يقولن نغمس الأمم اللي تتبع اثنين، ولكن أول الأمم حسابا وإن كناس يزور ربا داغي حسب يوم القيامة الأرض المحشر. الأمة النبي صلى الله عليه وسلم يزور ربا استحسب. أريتيني أين الأمة الأمية نبيها، من زا الأمة محمد رسول الله فنحن الآخرون والأولون، نكنا يقولن ولكن نكنا يزور الحساب. كذلك الأمة اللي ريزورة دقتك شمس الجنت هي الأمة المحمدية المحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يطلب بشارة كان عظيمة جدا أكثر شيء تبشر النبي صلى الله عليه وسلم يفقان وين رديتي ويت الأخبار، ولكن من ولت ما وين رديتي ويت الأخبار إيجت بأن الأمة المحمدية أنت ترى يزور الحساب. الحمد لله هيا الشرف بعدك أنت من بين 70 أمة الأمة المحمدية ريزور. البشارة السنات أركيت تبشر النبي صلى الله عليه وسلم أوليتي حبان، ولكن مين أتلي حبان النبي صلى الله عليه وسلم تحبوا الطعام تحبوا ربي تمت في الطعام ربي الطعام رسول الله أركم دي تبشر النبي صلى الله عليه وسلم ولكن ينك مركي تبشر النبي صلى الله عليه وسلم تيني هن الأمة نس أري زورتك شمس الجنة. أول أمة دخولا إلى الجنة الأمة النبي صلى الله عليه وسلم إلا من أبى. قال ومن يأبى يا رسول الله؟ الناس من عصى أبا القاسم فقد أبى. الناس كل شيء رايكش من الجنة غير الأمة أبلا والنوريرين أنا نص يا رسول الله ومن والنوريرين زيكش من الجنة الله أكبر إلا قيس الجزائي قال النعيم فولكين الناس كل شيء رايكش من الجنة بلا والنوريرين نص يا رسول الله وهم زيكور هنايكش من الجنة الناس والني عصان هنو رايكش من الجنة ومن عصاني فقد أبى. وش كذا ديش كذا الحديث مانيك زي قال عصيان رسول الله يا يتما يسيت السنة من غدوه نسنت إيجات وينو الردس نعمل ورنسكار السنانس نسنت نخالف النهج نسنت ورنسكار امتثال الأوامر ورنجتنب النواهي ورنسكر الأمر بالمعروف ورنتزلى ورنتيزم ورنسكر الأعمال الصالحة مازال نسكر المفاسد الزنا أكلوا الحرام ونشكر نسنت أرت نسكر. علاش؟ يغرى الشيطان يتما ولا يتجه بنادم باش يمزى غراس هان والنفس تولى الشيطان يقوالي الشيطان يشقد يوري وكان يتما هترت بدا الثاني يغاك يزين الشيطان كرا المعصيه ولا كرا الذنب بينك وقعقيس تذكرت العظمه ربي تذكرت الموقف اللي ساكني اني تعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه هاتي ترخص تتنيت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. هاتي الشيطان رقيك كفر رايلور والرسول يدور ختامنك تريد نتنيت الحمد لله وإني واد وإنما يعمر القلب نفس الإيمان إما غير واللي كيستفردني الأحاديث ولا تنطي تطباق ولا رديت تذكر المواقفات هاتي ولا ساكن النيات الناس نتي تأيتما ضغط الذنوب نزل المعاصينس أركي غدي يبدل الموقفات اللي فنسا ورغد الأرض المحشار إندم حيث لا ينفع الندم. إذن أول أمة راس ترحم رب العالمين غماس الأرض المحشر
الأمة النبي صلى الله عليه وسلم. أول أمة راه تزري غدار ربي غمس الحساب الأمة النبي صلى الله عليه وسلم. أول أمة راه تصرز من البيبان للجند أمة النبي صلى الله عليه وسلم من بين 70 أمة. وكان هذا بدا نتيني غلا أحاديثنا النص الجند راه تستمز الأمة المحمدية كلنا يتما دي ست ملي يسفلي دنين غيلا راه دوكان ديما غايت الجند يختموا في الطعام ربي تطعن رسول الله او هاتو راك واش قدم في الطعام ربي تطعن رسول الله واللي اللوريرين. أم النبي أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمة مرحومة ينادي عليها الله أول الأمم ليرحمها من ذي القيام، يعني بين يديه. لو قلنا إلى القيام ذلا للقيام بين يدي رب العزة غمس الموقف دي كان رهيب غمس الأرض المحشر. الأمة الله لا يكرم ربي على جميع الأمم الأمة النبي صلى الله عليه وسلم. سؤال الحساب مسرتك يسير الحمد لله، وإني الحسابات اللي رايق يسير أمومن وريقا كفري وهو يقمع واخا تقيد غير الأمة النبي صلى الله عليه وسلم مرتومنت هان يشقى شوية الحساب واخا تنيت لسنك أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله هاتي تنيت وإن الخير أني غير اللسان يستكات النيت ورتستعملت هالنور تتيجي اوهو يخصي لسان اللسان كتوافق قلبك اي اللي تيني القلب كتوافق لسانك جميع الجوارح كيخصك كيسنتي للاخلاص لله جل وعلا. مشاتني تشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله ورجل الزليط ماني زكيسن الشهادتين هاد نغتني تشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله تزلطك وين تشهد الزور الشيء لا ميد نتاعي ديت في ميد نتظلمت ميد كذا. إذا من لا تنهاه صلاته عن الفحشاء والمنكر فلا صلاة له. يغدو ربي يغاد زلط تشهد الزور أرد زنوت بلا يكون تزلط لأن علاش كرا تسكرت غيني فتغين يخصك تسكرت المشروع اللي كان قائم هتساوي الدوغيونك جمعات دوغيونك تنيت علاش نكرسكر غدان باد علاش كينوري غادو الريغ هتسكر التوبة النصوح ما حد يرز من باب التوبة. التوبة النصوح الإقلاع عن المعصية تسيرور سكرت زوج ختان الندم على ما فاتت ندمت ما يلي تسكرت كان قال المؤمن القوي هاتي المؤمن القوي حب ربي المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف الدركوري لي الضعف وانت كيزرين ياويك قال لي التنين اوهو يقصد درتي لي قوة الإيمان تسنت المواقفات اللي متسفلت تستعمل تسرسنا قما صلحتها قايونك سو قايونك وتحتاج جتر وانك كصلحن ولا الزوجانك بالعكس كي راه يصلح يخصك تسنت بانه يسقيت معلق استمغارتنك تروانك باش تديري القضيه دغو قايونك واللي دهلنا يتما يوي تمغار تخدمين باس ورتسين والو غدي الناس هاتي تلاغي كن رقبتك كي هذا تعلمت الدين الناس ولا تروانك يقدر كلان هذا تعلمت الدين الناس مانك تظلام مانك تقرا القران مانك تعبد ربي وانا تزري كيسني فوق غراس تسوريتي هذيك ياسسني تكلفن باش نسن ما نديني لان الكثير من الناس غصه هاتوري السين غنشكا يسنا غير مثال الاكل والشرب والجماع يسن انت تمغر تقدر الزوج تخدمت اي شي سو صافي غاينا يسن الفراش كريضني نورتي السين وهو يقمع تقفل لك حق واجب هذا استعلمت الدين الناس ربما تاش كتخدمين باش يروك السيني والو وانما ذاك بعدا كي انت علم الدين باش تعلمت كي يخصك بعدا كي يتسنت تورتك تسنت كي باش تسنتت هذا هتختار قال المشكله المعضله تا في ترقا صغيره وهلي 70 سنه 80 سنه هكا غمص العمر وتجي السن الفرايض الوضوء تا في كنا رقاص ريسك الاخطاء سوره الفاتحه وتسجي السن استغر ولا الضالين راه ستيني ورا الضالين يعني رقاص ريسك الاخطاء والجيرة يتعلم 60 سنة 70 سنة تبارك الله وتجد السنت التغير غير سورة الفاتحة هاتي ظلمة هاتي الجهلين فما بالك باش يسن قبل السلام وبعد السلام يسن الفرائض للغسل يسن كذا يخصك ما غونش كذا تتعلمتي تمغارتني كيقف لك واجب تسنت كي بعدا هادول جهلت الامور الدين يخترت الحساب من كيقياسير غير قدام من ربي يخترت تكتغلو امه المنجيه يوم القيامه غير اللي فان سوال الامه المحمديه كي سنتكت واللي راهي نجر ربي يقل حسابك يسير او عملي غنشكا ملي تمغرتنك الدين لو قلنا غدمون في الماكله تملتسن الشهادتين تملتسن الفرائض الوضوء تملتي تمغرتنك الغسل الحدث الاكبر مشكل الفرض الطاف ماني كتقا تملت صلاه الضحى ماني كستيقان صلاه الرواتب
الفجر، الصبح، الظهر، العصر، المغرب، وهكذا دواليك. هتورقسي اللي العيب يختقص تمغرتنك ولا تروانك. قوا أنفسكم وأهليكم نارا، ربطينا نغ القرآن ماشي نكني. قوا أنفسكم وأهليكم نارا، نجا قايم ينقلع فيت جهنم تنجا تقيس حتى تمغرتنك ولا تروانك. غدا يقان الرجل المؤمن القوي، غدا يحب ربي، يحب رسول الله، واللي يتعلم من الامور الدين وقايم ينسو لقيس نتي جاهل ايملك نتي تمغرتنس ولا تروانس. هاتي الا دارك بعضك انت الاجر كان عظيم. السنت غير سوره الفاتحه يختي تمليتي تمغرتنك غصه نيتاس هذا ماني كتلقى تغير تملتاس تستي تغير تعاود راستي تشرح. هاتي تيوتي الاجر كان عظيم. تملت سوره الاخلاص قل هو الله احد ماني كيقع قل هو ادوتيني قل هي، لان الكثير من تمغارين غلاد مساكنه والغرين ترتيني تقول هي والله قل هي وهو قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. خطا ديال غيس تسيك ترتي تقرات تعديل ثلث القران يغيس صغريتا غير 100 في النهار وهلي ما دي قدا الخير اللي قلت. ولكن المشكل ما تيقان وران تطبق المسائل اللي منسفلاد. هاتي ماشي الدروس هذا غير خصنا يتما دي ستمع الدروس جاد تطبيق هذا غير خصنا. وكان نكني اي اللي قال الهدف غدا هو نشرح المسائل اتنظم زمام الامور ماشي كنساو الغمس الفراغ. نكي الهدفين وين اللي تيقان غمس الدروس هذايا يتما التوميه المنفعه تتعلم متر ونون تمغارين النون نكين ياني اختي هضا ربي سوفوس نكينا كما اخي المستمع اختي المستمعه تسفلتني الحديثه تاوي تتعلمت الا دار من الاجر الا دارك الاجر علمتي ميدن. بلغوا عني ولو آية لسنا رسول الله، بلغوا عني ولو آية لسنا رسول الله. واللي يحب رسول الله يحبه ربي يخصته يبلغ مدن ادوريكتم شي حاجه يسنت كرا العلم يسنت توريكتم نجو مدن غمس العفيت جهنم حيد مدن غمس وغرس الشيطان خادم للقرآن السنة النبوية الشريفة حبو يمد الخير علمس الأمور اللي راه تنفع يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يمسفلين عزانين تمسفلين عزانين هنحبكم لله تعالى ماشي صديدون تزيغ مثل مواقف نريونا نتعلم واش كتعلمتي الأزواج النون اللي تروى النون الله يجزيكم بخير. هذا سنتنا مغيضة زوج الدرسات هنكني اي الاول راه غيحاسب ربي غمس يوم القيامه راه داك كنا نسمانيك راه نكني يحب يا ربي يحب يا النبي صلى الله عليه وسلم يخصنا نسقيد ديال الاعمال نغي هذا سقيد ديال الاعمال نغي باش يلقى الحساب النون يسير غير قدام ربي تملتاس نسمانيك زوج غير هذا اللي في السر هاتني بعدا كاين تنجيتني تغمس المعاصي ديال الذنوب تشجعتني تنيتاس ندغ اول امور تكشمس الجنت كوني اتروانو كمينا الزوج انا ورا يزور تكشمس الجنت راه تفرح لان الجنت تقع زودي خنيت ين النعيم كان عظيم غدر ربي كله يرك وانا متنيت غيلا غدونيت مثلا هذاك اجيت في ديال القدر الفلوس نغدا داك في القدر الفلوس هذا تكشمس الجنت راه كاين هو الطريق راه كاين ريغ الجنت هذا ولكن ما كيمنع بين دخول الجنه كما ولكن من وتما الموت. اذا قبل تم تيخص الصير وران كانت قدي العمل الصالحات تنتويت باش دار كاين تسوره للجنت ما يقانتي سوره للجنت لما يفتح نسنفت تيقان كلمه التوحيد كلمه الاخلاص لا اله الا الله يختار تسنت ستي تسنت لما تسوره للجنت تنتيقان يا يتما كلمة التوحيد الإخلاص أتنيت لا إله إلا الله محمد رسول الله وإن مشتنا يلسنك يكفرت القلبنك أتينا لسانك يوافق القلبنك يختي تسنت نيت مخلصا لله تعالى يعمرصص القلبنك إيمانا تهجرت المعاصي الذنوب لقنا يوسوس الشيطان أكيني لو حكرا الزلة ولا كرا المعصية ولا كرا الذنب تكتيك سورة الجنت لا إله إلا الله محمد رسول الله تمصغو غرسا هنك ما تكتب من الرابحين من الفائزين لقنا غينا ربي أين الأمة الميمونة الأمة رسول الله يكرم ربي تكتب ويلي غير يكرم ربي يوم القيامة تكتب أول أمة تكشمس الجنت الأمة النبي صلى الله عليه وسلم تكتب قيس نقمة بلا حساب ولا سابقة عذاب يا رب داخل نجو تغمس العذاب من جهنم تكتب ويلي رايك يشكشم ربي الجنت لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إذن
الناس غمص الأرض المحشر إن النبي صلى الله عليه وسلم أنتم موفون 70 أمة أنتم خيرها وأكرمها على الله جل وعلا. السفل ديال حديثنا رسول الله أنتم موفون 70 أمة 70 الأمة إلا وإنما قيسنتي كان أكرم وخيرها الأمة النبي صلى الله عليه وسلم يفضلكم ربي في الأمم من يظن كل غمص الأرض المحشر أو رجل الشرف العظيم يدي الأمة النبي صلى الله عليه وسلم. إذن الأمة النبي صلى الله عليه وسلم يعظم تربي حب تربي كرم تربي غبين 70 أمة غمص الأرض المحشر شيء عظيم جدا. فأمة النبي هي أشرف وأطهر وأكرم أمة على الله سبحانه جل وعلا. شوف غير إنك والرجل وحده في أمة النبي صلى الله عليه وسلم قد يزن أمة بأسرها. ين الرجل الأمة النبي صلى الله عليه وسلم واللي قال المؤمن القوي زوج الصحابة رضوان الله تعالى عليهم اللي ما يتشبع القلب لسس الإيمان د المحبة رسول الله د المحبة القرآن د الذكر د المحبة ربي جل وعلا يقدع دمي د الأمة بأسرها غمس الأمة من يظنين. ين الرجل غل عهد النبي صلى الله عليه وسلم واللي الدليل الإيمان كان قوي يزن أمة بأسرها. العمل نس أريد تزن العمل الأمة بأسرها أوريكي الشرف كان عظيميا الأمة النبي صلى الله عليه وسلم. إذا فرحات يتما دي ستما يمسفلين عزانين تيمسفلين عزانين الشكشمات البشارية ديال القلوب النون تفرحم يات المحب يعني تحبهم النبي صلى الله عليه وسلم المحبة كان عظيم فرحم يا الفرح كان الشديد ما تيجان أتمنى من ربي أكون أنت في الموت غمس مطعنس أكون دوتا في غمس المعصية. هل كرا يموتنا في الطاعة ربي رديتو بعيد في الطاعة ربي كرا يموتنا في المعصية رديتو بعيد في المعصية. إنما الأعمال بالخواتيم. إذن هنا يتما دي ستما وراغي خصها الخير ربي يفاك رزقنك ربي يفاك الأجلك ربي يفاك جميع النعم القلب العينين الأذنين الرجلين اليدين جميع النعم يفاك انت ربي. زرا غير النعمة العين البصر تبارك الله زرا يسوري لي الفرق بينك تبين ولي وري مزالان ابوك هاد اللي نتيني يغدي تنكر تزيك الصباح تريت لخدمتك ولا لعملك ولا يعني تصفاوت الحمد لله رزمت ولا نكرت الزيكيس وتحتاج جيت ما كيطمز نفوس تريت الطضات تريت المرحاض النتريت يعني يفكك ربي العينين يفك ربي البصيره تسمو قلت سوالنك البصرنك ورتقيتها بوكاد زرزاي قال لي نولي انا بوكاد يغوري اللي ما يصومز نفوس وري لك مغي الليره يعني زر غير النعمه ربي نعمه البصر مش كدي تقدا يستدتي ربي الحق غمس نعمه البصر هاتي ولا سنو دايت ما ورتاي سنو دي الحق غير نعمه البصر. نفس الشيء نعمه الشم النعمه كان عظيمه تلقى نشكشوا من الاكسجين نسفق ثاني اكسيد الكربون يتفتح القلب نعمه ذا الاذنين تسفلت اللسان وهكذا دوالك يعني كل شيء الجوارح. هنا يتما يختغر البصرك كلهم الاطباء كل العالم ورداك تسورين زوطي طلع كيف ربي العين اللي كيف ربي اللي مالك تدي سوري ولا كروفوسي غاكيبي جينا كنا وين ميكا وين ورس السكرت اللي السكرت وين كيف ربي اداري غاكيبي ورس السكرت زيد تقول لي كيف ربي بدايه الامر. فما بالك النعم يظنين اللي ورن زرا غمس الجسد الانسان داخل الجسد الانسان زود المعده زود كريغتي انا ريسكر الدور نص الكريات الحمراء الكريات البيضاء وهكذا دواليك. شوف سبحان الله العظيم شوف ربي ماني كاسكي خلق وفي انفسكم فلا تبصرون زرا غار العظمه ربي القدره الالهيه يخصك درتي لي اعتقاد نقولش كتشك تسلع عقلك تقور دغيونك جمع ديس نيتي خصها ابتداء اللي خلص فدغي غنشكا يخصها يبدا سكر غفولكي هادو سكر الذنوب المعاصي يخصها دور تعدي في ميد يخصها تفري ميد الحقوق قنصن يخصها لما غتشتغل حلال يخصها تسكر قيام الليل الذكر العباده حب النبي صلى الله عليه وسلم حب القران حب السنه حب من ربي تم تفغون شكا تغيميت نفغون شكا هان راتك تزوي لي رايك شمس الجنت ان شاء الله الحسابنك رايق يسير.
وقال الإمام الهيثمي في مجمع الزوائد ورجال أحمد ورجال الصحيح من حديث أبي الدرداء أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقول: يا عيسى إني باعث من بعدك أمة إن أصابهم ما يحبون حمدوا الله وشكروا، وإن أصابهم ما يكرهون احتسبوا وصبروا، ولا حلم ولا علم. قال: يا رب كيف هذا لهم ولا حلم ولا علم؟ فقال الله جل وعلا: أعطيتهم من حلمي وعلمي. ربي إن سيدنا عيسى هنرد بعدنك يت الأمة يختني صاب ما أي اللي حمل إن الحمد لله والشكر لله، يعني صفكر الحاجة اللي فولكين تنيت الحمد لله والشكر لله تلكمت ست يخصك تحمط ربارتي تشكرت يخي وافق ربي أرتمنى تلت تلكمت كرا تلكمت يعني الحمد لله والشكر لله مشات كتلكمت في ستوه حمد ربي تشكت ربي لئن شكرتم لأزيدنكم. شوف الآية القرآن هاني تشكت ربي هان ربي هذاك يزيد فغير لك يكفى. لئن شكرتم لأزيدنكم. ثم الناس ربي وإن أصابهم ما يكرهون احتسبوا وصبروا، ولكن يختني تصاب كرا المصيبة اللورين مساتنين يحتسبوا ذلك لله وصبروا. إن لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله. واحتسبوا ذلك وصبروا صبرن يغون شكان يعني عجب. حتى الحديث النبي صلى الله عليه وسلم اللي نكتيني تغيلت باش تنفسر اللي غينا عجبا لأمر المؤمنين أمره كله خير إن أصابته سراء كرا الحشتي فولكين فشكر كان خيرا له يكون قيس الأجر، وإن أصابته ضراء كرا الحشت اللي يشقان كرا المصيبة ولا كرا فصبر يصبر كان خيرا له. عموما اغتصاب كرا الحشت يفولكين اللي يتمنى إن الحمد لله والشكر لله هاتي قيس كان كله الأجر الخير يزيد ربي الخير فويا. اغتصاب كرا الضر اللي وريري كرا المصيبة كرا الحشت إن لله وإنا إليه راجعون واحتسب ذلك وصبر كان خيرا له يقيسني الداغ الخير. ما كل يفولكي غنشكد المؤمن ولا ينبغي ذلك إلا للرجل المؤمن فقط. شوف النبي صلى الله عليه وسلم يفسر الحديثة دي ملخت ماشي واللي يتصاب نسكر الحج يعني يموت سكرا ولا توقع سكرا الحديثة تساري ولا كرا أريد تسبا أريد تشتام أريد تنعل الدين واش كانوا تسكر الشرع يموت كرا إن لله ما أعطى ولله ما أخذ إن لله وإنا إليه راجعون فاحتسب ذلك على الله واصبر. صبرت غنشكان هاتي ربي راك يعوض يفكك من يفن، لأن عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. دائما اللي كيصاب يلقى الخير شكر ربي تحمتاست يلقى المصيبه يلقى الطامه الكبرى غير كاد اللي نتيني كرا المصيبه ولا كرا احتسب شكرني ربي تصبرت هاتي تسمى غير الخير. وكان غونش كذا ما مو يتوقع المؤمن القوي ولي الدار الا الايمان يتشبع ساس القلب نس اما ولي الدار الا الضعف الايمان هذا راه سيد زيان الشيطان يعني السبان الشتمان كذا ارتني تيتيني. اذا يخصي النسان بان الدين اللي يغدي رسول الله يلقى كل المنفعه. ولكن اللي سيدنا ربي سيدنا عيسى الناس تبعت غيات الامه من بعدك لان ما ديش شكان سيدنا عيسى النبي صلى الله عليه وسلم الامه النبي صلى الله عليه وسلم قال خاتم الامم صف النبي صلى الله عليه وسلم قال خاتم الانبياء والرسل انت تجوش كامل من بعد سيدنا عيسى. الناس إن أصابهم ما يحبون حمدوا الله وشكروا وإن أصابهم ما يكرهون احتسبوا وصبروا ولا حلم ولا علم. قال يا ربي كيف هذا لهم ولا حلم ولا علم. الناس ربي لقد أعطيتهم من حلمي وعلمي ربي فكاغ الحلم نزد العلم. فأمة النبي تتجلى كرامته يوم القيامة بين يدي ربي العلي القدير حينما ينادي عليها من بين 70 أمة فلتتقدم لتشهد على جميع الأمم لتشهد على الأنبياء والرسل. هاتي النات نعاود النات الأمة النبي صلى الله عليه وسلم انت تموري زور ربا دا سيغر نقم 70 أمة انت تري زور ربا ستي حاسب انت الأمة النبي صلى الله عليه وسلم راه يشهد في الأنبياء الرسل
لكن النووي صحيح البخاري من حديث أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدعى نوح يوم القيامة فيقال له: يا نوح، فيقول نوح: لبيك وسعديك، فيقول: هل بلغت قومك؟ فيقول نوح: نعم يا ربي. فيدعى قوم نوح فيقال لهم: هل بلغكم نوح؟ فيقولون: لا، ما أتانا من أحد. فيقول الله جل وعلا: من يشهد لك يا نوح؟ فيقول نوح: يشهد لي محمد وأمته. يقول المصطفى: فتدعون فتشهدون له ثم أشهد عليكم. فكذلك قول الله جل وعلا: وكذلك جعلناكم أمة لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. المعنى نقول شكذاتين الزريت يا ربي غمس الأرض المحشار نكنا راي شاهد الأنبياء الرسل الشهادة غيزرين الشهادة من النبي صلى الله عليه وسلم الأمانس ويني الأمة راي زور عاد النبي صلى الله عليه وسلم. أشكون النبي صلى الله عليه وسلم رد في الأرض نغي شاهد نكني ربي راي غير سيدنا نوح راي سينا بلغت لقومك راي سينا سيدنا نوح يه بلغتنا واش كيغدني غاسنا كتعباد نصيد ربي راي غير ربي لا تخفى عليه خافية ربي يود الخبر كل شيء راي غير ربي القوم نوح راي سينا هل بلغكم نوح راي سينا ما أتانا من أحد وما من نذير راي سينا نكنو رق نزري سيدنا نوح ورثق نزري يا سبحان الله. فيقول الله جل وعلا: من يشهد لك يا نوح؟ راي سيدنا ربي سيدنا نوح وهما ما راك يشهد بأنه يسبلغ لقومك راي سيدنا سيدنا نوح محمد وأمته محمد رسول الله الأمانس أو وزارة الكرامة يعني راه تشاهد ما يايتما يمسفريدنا عزاني انت مسفريدنا عزاني اللي موتنا في طعام ربي هاتي راه تشاهد مي سيدنا نوح كنينا راه يشهد كنين رسول الله أو ريق البشارة العظيمة يايتما. يقول المصطفى: فتدعون هاتي الحديث النبي صلى الله عليه وسلم إنك النبي صلى الله عليه وسلم راوني غير ربي فتشهدون له راه تشاهد مي سيدنا نوح ثم راه داشك رسول الله راه فلات نغي شاهد نكني بأنه يشهد سيدنا نوح ولكن علاش؟ لأن نكني نقي غير ربي وكذلك جعلناكم أمة وسطا من الحق لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. هاتي غونش كذا شكون النبي صلى الله عليه وسلم نكني إنايا هاتي جميع الأنبياء الرسل هنبلغن كل ولد يوزن ربي سر رسالة يفضلن هنبلغني القوم نسن إنا يخت رسول الله اللي غاختنا رسول الله نومنت ونش كدرنا يا ربي رئيس إنا يخت رسول الله إن هو إلا وحي يوحى الكلام نسكن لي قال وحي نكني نصدق القول النبي صلى الله عليه وسلم أنا من سرس غير اللي سنو من جميع الأنبياء الرسل جميع الملائكات الكتب كل شيء اليوم الآخر هاتي كني آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا نكني سمعنا وأطعنا إنا رسول الله عن جميع الأنبياء الرسل بلغني القوم نسن هاتي كني نمرغون شكان من جميع الأنبياء الرسل لا نفرق بين أحد من الأنبياء والرسل بتاتا كل شيء نومن سرسنكني واللي قال خاتم الأنبياء والرسل محمد رسول الله نكني قال غم النبي صلى الله عليه وسلم نحب رسول الله نحب الأنبياء نحب الملائكة نحب الكتب ربي نحب اللي قان ربي كل شيء نرات ما الدار إلا المحبة يتما واللي عمرني القلوب نصص الإيمان ربي تطعن رسول الله إن أمة الحبيب أمة مكرمة فمن أثنت عليه خيرا نجا وجبت له الجنة هان ونفت شهد مغمس الأرض لم يحشر يتما الأمة المحمدية هان راي نجو رايك شمس الجند ومن أثنيتم عليه شرا هلك ووجبت له النار واللي متشاهد يعني ما يفولكين الخير هاتي رايك شمل الجند وانا متشاهد نص الشر غمس الأرض المحشر هاني تهلك إلى جهنم وجبت له النار لأن الدليل غمس نقول شكاد في صحيح مسلم وسنن أبي داود من حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بجنازة فأثني عليها خيرا النبي صلى الله عليه وسلم تزري فلسات الجنازة فقال النبي صلى الله عليه وسلم وجبت اللي خفلس سوى الميد نسف الخير اللي تزري الجنازة نانا وسيدار قزاد نغد الميتاد اللي موت نسنت يقال الله يعمرها دار اريد زلا اريد تزوم يعيش غمس الحلال وريد تعضف وتجار وكذا اتنوا عليه خيرا كل الوصف اللي في السنان الخصال الحميده فولكين في السنان ان يصل رسول الله وجبت افيس
ومر بجنازة زرد غاية الجنازة يظن من بعد فأثني عليها شرا أنني إنا لله وإنا إليه راجعون. السيدات اللي يموتن يتعضف واتجار الشيدا مدن أريسكا الغيبة أريسكا النميمة ورا يتزلى ديما المفاسد ديما الزنا ديما الشراب ديما كذا ديما كذا فأثنوا عليه شرا إن رسول الله وجبت. فقال عمر الناس عمر بن الخطاب يا رسول الله مر بجنازة فأثني عليه خيرا فقلت وجبت. الناس اللي خفلك تزري الجنازة يا أن رسول الله اللي فساو المدن أوالي فولكين أن السيدة دي فولكي يسكر يفعل يترك يعني أن نفلس الخصال اللي فولكينين تنيت وجبت زري دخلك الجنازة ساو الفلس في الشر أن ورا يتزلى ورا يتزوم يتعدى يسكر يفعل الشيء ده مدن كذا أشكون مدن تطوين الخباري ويا يتمع واللي فرد فين توقع الخير هاتي السند واللي فرد فين توقع الشر هاتي السند زوج كان ولي تاكل رخت مازير ريسكار المفاسد السند ميدن ريسكار العفيت قرميد ريسن تقل الاخبار كذا التسان استنينا برقاقه يعني ريسكار النفاق ريسكار الكذب ريسكار التسان الناس رسول الله وجبت الناس واللي زوارن اثنوا عليه خيرا ننفلس ما يفولكين وجبت له الجنه غنفونني وجبت والسين تساون فلس في الشر يعني وجبت له النار وجبت يعني راه جهنم. من أثنيتم عليه خيرا وجبت له الجنة الناس رسول الله واللي فهمتوا كاع الخير تشاهد مفلس فغون شكان نساتي سكر الخيرا هان الجنت كنا كان الشهداء ربي وكال واللي فهمتوا كاع الشر بأنه يتعدى في ميدني سكر كذا كله شرا كصي عمر وجبت له النار. فأنتم شهداء الله في الأرض الناس رسول الله كنا كان الشهداء ربي وكال كنا يتشهد إذن يخصني السنة يتمع بأن الدنيا تدهن الدوم لو كان الدوم رقصي لي رسول الله يخصني السان لأمة النبي صلى الله عليه وسلم أول أمة راستي حسب ربي يخصني السان لأمة النبي صلى الله عليه وسلم انت تريز ولد تشمس الجنت وكان ولي رانا يقل الحساب سياسي غير كتلي فنساوى الأمة النبي صلى الله عليه وسلم يخصني سقيد دي تيقمين سمن غي أني سقيد دي لما وقن في السيفة الكي غل قدام ربي لو قلنا غاز إغرى ربي الأمة يادتك تغميت واللي تنورين غمس الأرض المحشار أنت سقيد دي تيقمينك أدور سقيد دي تين الدنيا تتوتي اللي خرتوها عملتين الدنيا يفول كذا استعملت وإن دور التوت الأخيرة عملت حتى انتات فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب سكر الوسطية الاعتدال يمكي الدين يمكي الدنيا سول حتى الدنيا تغسك في تكفاس الحلال أدور تلي تصل حرام تلي الحلال يغدرك إلا قال القوت اليومك ما تشتات تجيت معافى غمس بدنك الحمد لله تجيت معافى غمس الصحة نكور تمريض درك ما تشتات تجيت امينا في سير بك هكي كان سيد الرجال النقطة دي خصها تلي غير مسوغيون من أصبح معافى في بدنه عنده قوت يومه آمنا في سربه كان محيزت له الدنيا بحذافيرها إن رسول الله إنه رسول الله والذي ينكرن إيقا معافى غمس البدن سور قيسي اللي كرا إيقات المرض ينجك ربي الأمراض زود الوبايد نيت غير هاد اللي عايشين اللي عايشين جاك ربي يختنك رزقك صباح الطضات تفوخت نيت بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي نيت تحصنت بذي العزة والجبروت واعتصمت برب الملكوت وتوكلت على الحي الذي لا يموت اللهم اصرف عني الأذى واحفظني من هذا الوباء يا لطيف الطف بي إنك على كل شيء قدير نيت بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم يعني رتكت معافى غمس بدنك وركلك مكري قتل المرض كنا رايقي جيت بإذن الله هاتين معافى في بدنه عنده قوت يومه دارك ما تشتات إيقا الحلال وريقي الحرام دايما تركز في القضية الحلال يتمع باش حتى الدعاء كتلقى مستجاب دارك الحلال تعيش تغمس الحلال تسفى وتغرد نكيس كانتي الحلال ماشي الحرام عنده قوت يومه آمنا في سربه الحمد لله وفلك اللي الحرب وفلك اللي والو جيت آمنا في سربك ورفلك اللي والو ورفلك اللي ذكر الحرب ورفلك اللي ذكر الغزوة ورفلك اللي والو بخير وعلى خير تروان كيف نتفتح قميت يعني اللي نغمس الحفاظ ورفلك يتعدى حتى والو جيت آمنا
مؤتمن. إنك كان كي سيد الرجال كان ما حيزت لك الدنيا بحذافيرها، كي تفت كل كرة يطفن، تفت ولي يطفن الملايير، تفت ولي يطفن يا العدد، وإني ميت يعيش غمص الحرم كي تفت يغدي تنكر غير تزلت صلاة الفجر مع الجماعة فأنت في ذمة الله. هادو تتخطى واللي راني اللي غمص الحفاظ من ربي التوريد كرا المرض ولا كرا الوسواس الشيطان يخص يظل الجماعة صلاة الصبح الجماعة غسيوفا، فإنك في ذمة الله أي في حفظ الله. كل شيء غنشكل ديما يختار رسول الله يسبين أخت وكان يتما دي ستما يصيغ النسان بأنه النبي صلى الله عليه وسلم يساغي حبا. من كساغي حبا النبي صلى الله عليه وسلم اللي غاكون لي من المواقف يسفوا غدا ما الظلمات يشمخ النور. إن ربي القرآن كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف يخصص نسكر وتنهون عن المنكر، ماشي أن نأمر بالمنكر وننهى عن المعروف، وهو يخصص قلب الآية أن نمرس المعروف وننهى عن المنكر، أي اللي فول كينارة تسكر أي اللي يخش نفس اتساع تنبه تسرسمي الدنيا ضنين، ماشي غير تيسانت كي وكانت كتم تكون شكلنا وهو ياك مورتي كي الحال تزريت تجارك على خطأ نبهت، تزريت يويك على خطأ ولا يليك على خطأ نبهت، تفوغي ليك تلقى متبرجة ملاس ما يقال الحجاب الشرعي، ملاس قراءة القرآن، ملاس أي اللي ديور قصر من ربي يقط رسول الله، ملاس من كاسات السنجو أقايونس غمس العفيت جهنم يويك وراه يتزلع على الماس تم غارتنك تلع غمس الانحراف تسل الشعوذة ضد الظلم التعضي وجرت كذا نبهت تسري تستي ماشي ستي زرتهم زغرا سنرتي تشجع ترى استكات الفلوس هاني لا درك يا النصيب غمس العذاب يوم القيامة هان تشارك الديس هان نقمة دورتني تيستقيت غافل غمس الأمور هان إن في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا، هان ربي لا تخفى عليه خافية، هان ربي يطلع في القلوب ميد نقول فلاسني يطلع ربي جل جلاله، هان ربي إلا درس العلم من كل شيء يتما أدور فتوفقان غلط أدورتني تمغرتنك تصالى الحرام تعلمت فونش كانت تفلس تشجعت نيتيسي هنا الحال غير غدونيت يوم القيامة كي ناس زكورنا كي تجرنا غمس الأرض المحشر تمغرتنك ولا تهوانك راك تجرنا كي نسبت لك قدام ربي إننا كتفرط كيكنا ولا خط الميرات الأمور ندينا سنتو كان يصور نتزلا ورا نبيه كي قال باباتنا غير لي سنتو فرط المعيشة د الأكل الشرب د الإنفاق وفرسنا حتى الجانب هذا التورتو تاكما يختري ترتاح تغمس القبرنك يختري تاكما تيقمين كقيس ترتاحت تي الآخرة ماشي تين الدنيت هاتي تين الدنيت 60 سنة 70 سنة كقيس اللان. إذن المشروعات يخصها النسان يخصها التطبيق د العمل الدري باش نبداو نكمل غار. شوف النبي صلى الله عليه وسلم يوني حبه اللي خدم غمس الأمانس في الصحيحين من حديث عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ يوما قول الله في إبراهيم رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبع مني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. يغرى رسول الله الآية رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني. واللي تبع رسول الله يتبع الهدي نس يتبعوا الدين الإسلام هاتي قاز زغمي غولي الشكانين رسول الله فإنه مني ومن عصاني يا ربي واللي يعصان فإنك غفور رحيم. ورسيني عذبته إناس إن شئت غفرت له يا ربي فإنك غفور رحيم. شوف زعما داك يحب النبي صلى الله عليه وسلم واخا كفرت كذا ولكن النبي صلى الله عليه وسلم العدل إنك ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ألو كي كيترجو ربي ولا حتى النبي صلى الله عليه وسلم ما ديتو الريت. ثم يغرى النبي صلى الله عليه وسلم وتلا قول الله في عيسى إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. إن إغا تعذب تصيد ربي هاتي العباد كاينة إغا تغفرت كاينة قال العزيز الحكيم. إذن دائما تحت المشيئة. ثم اللي يغرى الآية رفع النبي يديه إلى السماء وبكى يصغل النبي صلى الله عليه وسلم يفسن تيراوي الناس أريد تدعو أريلا فقال الله جل وعلا لجبريل عليه السلام يا جبريل ربي لا تخفى عليه خافي ربي يود الأخبار يسقى جبريل الناس يا جبريل سأل محمدا ما الذي يبكيه يقول نيت سيدنا جبريل رسول الله
الناس إن الله يقرئك السلام، إنك مكي السلام، رب لا تخفى عليه خافية، ربي يود العلم من كل شيء وهو أعلم. فنزل جبريل المصطفى إناس ما الذي يبكيك يا رسول الله؟ ما سينا رسول الله الناس أمتي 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 يا جبريل، الناس الأمان يا جبريل. إغلنت جبريل فصعد إلى الله وأخبر الحق تبارك وتعالى وهو أعلم. يغلنت سيدنا جبريل القدرة الإلهية لكم ضر ربي يخبرت رب لهاتي يويد العلم النسان إسكاي ورقص نسي قال جبريل، لأن أرقص ربي النبي صلى الله عليه وسلم قال جبريل أنت تتكلف نفس الوحي. فقال الله لجبريل انزل، الناس ربي جبريل أكو يزدر سيدنا محمد، انزل إلى محمد رسول الله، انزل إلى محمد وقل له إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. إنا إزاي تنيتا سنرك نصردو غير أمك ولا نسوءك، يعني رك نصردو ينرضي كان عظيم. فأمة النبي أمة ميمونة أمة مبروكة أمة محمودة، الناس هان راه تصردو غمسل أمانس أركي كله يعني يوريو قول حتى يوريك شي مرجنت الأمة النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن واللي مطمن في الطاعة هاتي دايما نرتنتيني الدغور تسفلت كي تغلى أمة النبي صلى الله عليه وسلم تسفلتي غونش كتنيتي ناغ الأستاذ نغد الفقيه نغد كذا هاتي كرايك شمس الجنتو كانت كفتستي المعاصي الذنوب تنيتا واتي الدار صلي نغصلي عجبي إن راه كلك شي من ميد الأمة النبي صلى الله عليه وسلم كلشي راه تكشف من الجنت. اش ممكن غير ما يصفرح نميدن يغاس نطقات الخبار للجنت هذا سندو كانت الخبار للجنت هاتي راه تكشمس الجنت فعلان فولكي الخيران نعيما واني غير الجنت هذه خصها يصبر ان وانا تامن يصبر مي يقرص النحل هذا التنيني قديما وريقاش كي دو كانت الشتام تغمس نتقوليفت خسلت اوهو لابد هذاك تنتي انا من هاد الزوا لابد هذاك فين تيمي كيك الحرب باش تشتم من تن يعني المثالان اللي اختريتها كما حتى كاين الجنتات اللي فان سوا النعيمات الابديت كذا خاصك تصبر النور تقعد تغمس المعاصي المفهوم اللي كيا النور تقعد تغمس المعاصي اشكون هي العدد غير هذا السفرني الاحاديث تعجبني واه انه شوف زاد تبارك الله كل الامه النبي صلى الله عليه وسلم تكشمس الجنت واه الامه النبي صلى الله عليه وسلم كله ترتمز نص الجنت ياه هكما كله غنش قد يصحى إنات رسول الله ورات نسكدب إن هو إلا وحي يوحى ولكن واللي مطمئن في الطعنس واللي تنكرنين أسكر قيام الليل واللي سكرنين الذكر واللي قرانين القرآن واللي تزومنين رمضان واللي سكرنين الأمر بالمعروف واللي حبان النبي صلى الله عليه وسلم حبون الهاديين السنان حبون ربي أرض زلان صلاة الجماعة كله وي هان الحمد لله يغموت نموت نفطعها هرت فوغن يوم القيامة غمص الأرض لما يحشر نتنا يزورس الحساب لا حساب نسري يسير راتك شمس الجنت بلا حساب ولا سابقة عدد بإذن الله 70,000 بعد من الأمة النبي صلى الله عليه وسلم راتك شمس الجنت بدون حساب ولا سابقة عدد ورقوا رات زرين لمحانات الأرض لما يحشر هذا غير ربي غوين. وصدق من قال ومما زادني فخرا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن أرسلت أحمدا لي نبيا فإن ربي كنتم خير أمة أخرجت للناس ولكن ميت والليران خير الأمة تقت الأمة النبي صلى الله عليه وسلم وإني واليوم زلغو غرس أردمت واللي نكسانيتي لس القبر واللي السنسري التسويل واللي السنسري اللي غير الأرض لم يحشار واللي يسندوني تادي سور الدوم يسرستي دي فنتات ولا المال نس ولا تيقمانس ولا الفيلات نس ولا السيارات نس غوادا في سول ربي إن كنتم خير أمة أخرجت للناس إما يقول لي نولي مو يتزيان الشيطان لقوة الذنوب المعاصي فانهمك فيهم إنك يزيك دار بداتك الدنيا إنك يسرق يسيك خالدا مخلدا أوه زدو كان فرعون لا سنين أنا ربكم ولا على كذا ورغم ذلك اللي يقول إن فرعون غوش كذا ما سينا ربي سيدنا موسى إن الزايد زر فرعون فقولا له قولا ليلا لعله يتذكر أو يخشى وراسين ربي ناس القول الغلظة ولا كذا أوه رسول قيس التجر بيغرى الديري يرزم السلة باب التوبة فرعون يا لأننا ربكم الأعلى وكذا وإن غير العدد يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم هذه القصة تسمت سيدنا موسى فرعون لعنة الله عليه
سيدنا موسى عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام، الحوار اللي يقع غير فرعون سيدنا موسى عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. إناس ربي إناس قول لين ولا سيني إناس تصلغي الضا ولا أوهو إناس يغنط لكم تنيداس القول اللين يعني الخاطر تنيداس أي تعباد ربي اللي تخلقن يوريد أدورينا أنت نيقان ربي كذا كذا قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. أذكر نغضي يقصد العذاب من ربي أن يخشاه، ولكن مي يغرطك ما الشيطان ويجي فرعون باش يوري أي اللي غيغرق يتبعي سيدنا موسى يضرب فضرب سيدنا موسى عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام البحر فانفلق البحر كالطود العظيم يعني انفلق. يكشم سيدنا موسى انت القوم اللي ديسيو من يتبعي اثنين فرعون الجنود رانا لكم سيدنا موسى. فأمر الله عز وجل لمي إلى البحر يوري داخل كيلستينيكا يغرق فرعون ولا الجنود نس غنى هاتي اللي غيغرق فرعون يرسل يتوب إني آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل كذا كذا أي اللي سيوم سيدنا موسى بنو إسرائيل يرسل سيا من حتى انت، ولكن ميت فات الأوان وهوي ما نقطين فرعون غون شكان اللي غفلاسي يغرق البحر اللي غاسود مثل الأمواج الفيضانات البحر انت ولا القوم يعلن يرتنا، ولكن وتسول تدرك يميك تدرك رحمة ربي يميك، ولكن يغلب فلاسي الفيضان البحر كذا يمت عمس المعصية لأن الشيطان يوقع تنغمس المعصية الكفرا يفلت. الناس ربي اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. الناس ربي غصد نجيك هاتي فرعون البدن نسي لو كان الجسد نسورتي الشي وكال ولا كذا إلا وكان ليكون لمن خلفه ميت آية باش العبرة يوند يشكن إلى الكفر الجحود كذا، ولكن رغم ذلك كل غنشكي قصنوي الاعتبار عن السن بأنه فرعون استني كيس درس الليل الملكي كان الشديد يا العدد الجواري اللي درس الغيلمان اللي درس يعني الفلوس اللي درس، رغم ذلك يكفر زر العاقبة نسمتي كان الغرق ينجوط ربي باش يقلع عبرة يولي سكري الكفر الجحود. وكان يتمهن غنشك دايقة الدرس مغصة أصبح إن شاء الله نكمل في الحساب. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب ونصيبا من الجنة. اللهم ارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآية والذكر الحكيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا وأنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور وانقلهم من ضيق اللحود إلى جناتك جنات الخلود. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اجعل هذه البلاد آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم موتانا وأصلح أحيانا وارحم من علمنا وارحم بفضلك جميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصر من قلدته أمر عبادك وبسطت يده في أرضك وبلادك عبدك الخاضع لجلالك المتواضع لعزك وسلطانك أمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس. اللهم كن له وليا ونصيرا
ومعينا وظهيرا. اللهم وفقه للخير واعنه عليه، وانصره ولا تنصر عليه، واجمع اللهم كلمة المسلمين به وعلى يديه. اللهم انصره نصرا عزيزا تعز به الدين وتعلي به راية الإسلام والمسلمين. اللهم سدد خطاه وحقق مسعاه ووفقه لما تحبه وترضاه. اللهم أقر عينه بولي عهده صاحب السمو الملك الأمير مولاي الحسن، وأصلحه وأنبته نباتا حسنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إمسفلين عزانين راونتني تنمير تنون باهرة يرغان فسفل تنون الدرس نغصاد غيقين تضنقيوين راديو تبير أيزنون باهرة أركي غداغ نمقار غور مقارضنين أزكى إن شاء الله وسايس نئسس فيون الدين اللي جنس والساغ سلسلة أحداث النهاية، الرحلة إلى الديار الآخرة. إن شاء الله ردو النحيل الدرس الحلقة يدك لقدام نرجعكم إلى هنا. تسلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وفي الختام أيها السادة والسيدات المستمعون الأوفياء، باسمكم وباسم الطاقم راديو أتبير نود أن نشكر الأستاذ الفاضل عبد الله محلا على هذا الدرس الديني القيم الذي يغرس في قلوبنا ثمرة الإيمان ويقربنا إلى الله جل وعلا. فاللهم يا عالم الغيب والشهادة تقبل منا سائر الأعمال الصالحة، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم يا رحمن يا رحيم. استجب دعاءنا وتقبل أعمالنا واقض حوائجنا، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. قبل تدوم شاركت على قناتنا غلاد أدرف البطولة زداق ناقو الصادة فدك راح ميلونا أو تتسكرتين جام تنمرتنج. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.